Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bonjour mes chers élèves du 5e année. Aujourd'hui, c'est la dernière séance de révision générale sur les leçons que vous avez vues en classe pendant toute l'année. نديرو مراجعة عامة للدروس اللي شفتوهم خلال السنة. نراجع لكم الدروس، تبعوا معايا. نبداو بالفوكابولير. ركزوا معايا مليح. عندنا لي زادجيكتيف كاردينو. الدرس الاولاني لي زادجيكتيف كاردينو ولا لادجيكتيف كاردينال. سي ان نيميرو. سي ان نيميرو. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 100 60 65 52. هادو بالكل سي دي زادجيكتيف كاردينو. السؤال ديالهم سوا غولاف دو تكست، استخرج من النص ان ادجيكتيف كاردينال، ولا يعطيك في الجمله يقول لك سطر على لادجيكتيف كاردينال. هنايا الدرس هذا مرتبط جدا مع لي زانيمو. الى دو ديفونس، الى دو زوغاي، الى 4 بات. لي نيميرو سيبهم في لي زانيمو. عندنا لي زادجيكتيف اوردينو. هنايا الكلاسمون اوردر. هنايا اوردر ça veut dire classement premier, deuxième, troisième, quatrième. هادو كامل سي دي زادجيكتيف اوردينو من الترتيب. لادجيكتيف كاردين اوردينال هذا اوردينو. كيفاش نتحصلوا عليه؟ نهزوا الكاردينال حل نيميرو ونزيدوا له يام. لو سوفيكس هذا يام. دونك تولي مثلا 2 دوزيام، 4 كاتريام، 5 سانكيام، 8 ويتيام، انسي دو سويت، ديزيام دوزيام. غير البروميي 1 يولي بروميي. دونك هذاك حالة خاصة. نروحوا للدرس الثاني هو لي زادجيكتيف دو كولور. لي زادجيكتيف دو كولور روج بلو نوار. نصيبوه هذا الدرس في لي زانيمو توجور. غير يهضروا على لو بولاج، اللون تاع الجلد ديالو ولا. دونك هنايا روج بلو نوار مارون، لا كولور دو سابل، انسي سويت. les moyens de transport. وسائل المواصلات. عندنا لا voiture، لو بيس، لو تران، لافيون، لو ترامواي، لو فيلو، لا موطو، انسي سويت. هذا الدرس مرتبط بالدرس نتاع لي فيزيت، باسكو لي فيزيت غير تخدم لو بروغرام دو فيزيت، برنامج زيارات، تحط لو موين دو ترونسبور. عندنا لي نون كومبوزي. الدرس الخامس لي نون كومبوزي، الكلمات المركبة. لي نون كومبوزي هم كلمتين مركبتين سواء بالا اكسون لا بريبوزيسيون داكور، ولا كيما راكم تشوفوا هنايا ا اكسون، ولا دو، ولا تحل تيري خلاف. دونك كيما مثلا بوم دو تير راهي مربوطين هنايا بدو لا بريبوزيسيون. ماشين ا لافي بالا اكسون. كاينه بورت مونجي، بورت موني، بورت فيش. هادو بالكل سي دي نون كومبوزي، اسماء مركبه. هنايا يقدر يقول لك يستخرج من النص غولاف دو تكست ان نون كومبوزي كيف. عندنا لو فوكابولير دو لا فيزيت. هذا الدرس يساعدكم باش تخدموا لا برودكسيون ايكريت على لي فيزيت. عندنا هنايا التلميذ لازم يكون عنده هذا لو فوكابولير، هذا لو مينيموم. ادنى شيء لازم يكون يعرف الكلمات المعاني ديالهم هادو، يعرف باش يعرف يوظفهم. عندنا لا بروشور المطويه، لو بروغرام دو فيزيت. هنايا برنامج الزياره، لو غيد المرشد، لي سال القاعه، لي كوان الجناح. دونك لي كوان تاع لي بوتري، تاع لا بوتري، تاع نتاع لي بياس زونسيون ولا لي بياس دو موني، دي طابلو، سي دي كوان. الجناح عندك لي طابلو، لي طابلو تاع لي بانتر. دونك هنايا لي بياس اونسيان.
القطع القديمة، لي بيجو الحلي، لا سكولبتور عندك المنحوتات، هنايا لي طابي الزرابي، ولا بوتري سي الفخار. دونك عندنا اوسي نروحو لو فوكابولير دي زانيمو. لو فوكابولير دي زانيمو عندنا هنايا لي زادجيكتيف لازمهم يعرفهم. عندنا سوفاج، عندنا دوميستيك، عندنا حيوانات الاليفه والمتوحشه. دونك هذا متوحش اليف. اغبيفور اكلات الاعشاب. كارنيفور سي اكلات اللحوم. لا سافان الغابات الكبيره. هنايا عندك لو ديزير الصحراء، عندنا لا فيرم المزرعه، لا كو الديل، لا تيت، لو دو، لو فونتر، لي زوغي. هنايا لا ديسكريبسيون تاع الانيمال، الوصف ديالو. كيسمو الراس، الظهر، البطن، لي زوغي، الاذنين، لو ميزو، الانف، عندك لي بات رجاليه، لو سابو، عندك الصباط ديالو سي ما بايش يطول بالعربيه. المهم وعندنا لي غريف المخالب. دونك المخالب سي لي غريف، والصابون سيت عليه. المهم هذا سي الفوكابولير قرينا لا هادو في الفوكابولير. نروحو للصفحه الثانيه وهي لا كونجوغيزون. لا كونجوغيزون قبل ما يعرف ليلاف لي 3 طون اللي راهم لامبارفي البريزون فيتور. هنايا نحب نفهمو شويه في لاكس دو طون. هذا عندك لامبارفي بكري، دلوك سي لو بريزون، والفيتور مازال ما وصلش سي المستقبل. يقدر يكون لك سؤال، يقدر يكون سؤال مباشر، كونجوغ او بريزون، كونجوغ à l'imparfait، كونجوغ او فيتور. هذيك ما كان حتى مشكل، غير يخرجها لك ديريكت كونجوغ او بريزون. ديجا الطفل يعرف لي تيرمينيزون تاع بريزون تاع فيتور. مي لو بروبليم غير يقولو اكري كوريكتومون لو فيرب، اكتب بطريقه صحيحه الفعل. ما يقولو ني بريزون ني فيتور ني والو. هنايا لازم يروح لازم يكون حافظ هادو لي زانديكاتور دو طون. هادو لازم يكون حافظ المعنى ديالهم. يقدر يقولوا اوترفوا، لاني باسي، ايير، افونتيير، ولا يحطلو لا دات ديريكت اون 2015. هذا سي لامبارفي شي اللي عدا ديجا. هنايا سي لو بريزون كي تصيبو اوجوردي ولا لو ماتان مثلا، تحطو لو بريزون. عندك لو فيتور شي اللي مازال ما وصلش. عندنا دومان، لا سيمين بروشين، لو موا بروشين، 2025، لاني بروشين، ما باليش انا. المهم شي حاجه اللي مازال ما وصلش، ولا لو لوندومان، ابري دومان. هادو بالكل سي لو فيتور. غير تحفظ هادو سي بون، باسكو لي تيرمينيزون كيدخلوا فيهم، كيدخلوا في راسهم قباله. نبداو بلامبارفي. هنايا الماضي عندنا اي اس، اي اس، اي تي، اي او ان اس، اي او زد، اي او ان تي. هذا البرومي جروب. والدوزيام جروب عندك اي دوبل اس اي اس، اي دوبل اس اي اس، اي دوبل اس اي تي، اي دوبل اس اي او ان اس، اي دوبل اس اي او زد، اي دوبل اس اي او ان تي. هذا سي لو دوزيام جروب. الشيء اللي يميز الدوزيام جروب سي اي دوبل اس. نروحو لو بريزون. لو بريزون عندنا قرينا لو فيرب être و avoir. هذه من السنه الرابعه يعني. je suis tu es il est nous sommes vous êtes ils sont j'ai tu as il a nous avons vous avez ils ont. الطفل كي ما يبداش يحفظ السنه الرابعه الدروس تاع لا كونجوغيزون كيلحق الخمسه او يتخلط. عندنا je ferme premier groupe، je ferme e es e on s e z e n t. نفس لي فيرب برونومينو قريناهم نفس الشيء كيما البروميي جروب. ولا لي تيرمينيزون ما عمرهم ما تبدل في البريزون. عندك برك هذاك سو، هذا سو يتبدل. دونك جو مو، tu te، il se، nous nous، vous vous، il se. ها هي جو هم لي برونون بيرسونيل، je tu il elle هم ليك. دونك هنايا je me lave، tu te laves، il se lave، nous nous lavons، vous vous lavez، il se lave. كراو الدرس نتاع دوزيام جروب خلاف. اي اس، اي اس، اي تي، اي دوبل اس او ان اس، اي دوبل اس او زد، اي دوبل اس او ان تي. دونك شوازي شوازي شوازي، اي اس، اي اس، اي تي، شوازيسون، شوازيسي، شوازيس. هادو بشويه بشويه عليهم التلاميذ راهم كيتخلطوا بزاف لا كونجوغيزون كتجيهم واعره كي كيزيدوا لي طون. نروح هنايا لو فيتور. لو فيتور عندنا être، avoir، fermer، premier groupe، choisir، deuxième groupe.
être, je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. Donc la terminaison تاع الفيتور A I A S A O N S E Z O N T. هنايا être علي مش قرينا être و avoir. هنايا نحتاجو غير être علاش على لي ميتيي de rêve. Les métiers تاع هذيك quand je serai grand, je serai pompier pour sauver les vies, je chercherai les victimes en cas d'un tremblement de terre, je transporterai les blessés à l'hôpital, ainsi de suite. Donc هنايا نحتاجو le futur je serai, tu seras, il sera, ونحتاجو les verbes du premier groupe et deuxième groupe. Je fermerai, tu fermeras, il fermera, nous fermerons, vous fermerez, ils fermeront. Donc A I A S A O N S E Z E O N T. عمرهم ما تبدلوا الفيتشر. والفيتشر نزيدو الزيادة نخليو لو فيرب كيما راه لانفينيتيف ونزيدو له الزيادة. نزيدو له لي تيرمينيزون. يقدر يعطينا مول في الفحص يعطينا لو فيرب او بريزون يكون عاود ردوه فيتشر. دونك مادام لو فيرب او بريزون أصلنا هاوليك لو بريزون قبل فينا يعطينا مثلا je ferme يكون نردو لي في الفيتشر. دونك je ferme دل او في البريزون او نحيو هذيك الاو نعاود نردوها لانفينيتيف او ار. كي نردوها لانفينيتيف او ار جاجوت لي تيرمينيزون تاع الفيتشر ا اي مع جو. دونك je fermerai. المهم الفيتشر غير يقول لكم ردونا على الفيتشر او لازم تقراو غي غون مع الاخر. هذه لا مارك تاع الفيتشر. لا مارك تاع الفيتشر c'est le R à la fin. نروحو دوكا l'orthographe. l'orthographe يا جماعة تبعو معايا. قرينا الدرس نتاع الفيمينان، الدرس تاع البلوريال، وقرينا لي زوموفون غراماتيكو. 3 دروس يطلعوا يهبطوا مي شويه طوالين كيما لو فيمينان دي نون لا لي زادجيكتيف. نبداو بلي ديتيرمينون. يعطينا لو نحطولو لا، يعطينا ان نردوها له اون، يعطينا الابوستروف اون كيف يعطينا مثلا il نردوها له ال. داكور لي برونون بيرسونيل خلاف كيحطوها لكم بزاف كتجي. دونك il تولي ال. دونك هي لا مارك تاع الفيمينان توجور لو سي لو او. هنايا ان امي اون امي جاجوت او. عندنا لي نون كي سو تيرمين باغ اور يوليو لك اوز كيما فوندور فوندوز. الدرس هذا قريناه في السنه الرابعه. عندنا تور تولينا تريس صوف شونتور و مونتور. شونتور و مونتور يديو الحاله هذه ماشي الحاله هذه. دونك ولي شونتوز اي مونتوز كيما راكم تشوفوا هنايا الجدول موضح قباله. لي زادجيكتيف اللي يخلصوا بالاف يوليو في او، يوليو في او. ولا كان تلاحظوا بدهم الاود هو لا مارك تاع الفيمينا. دونك اكتيف اكتيف، نايف نايف، سبورتيف سبورتيف في او. عندنا الدرس نتاع دوبل كونسون ما قريناش ما العام هذا ما خدمناش باسكو سوبريماوه نحاولنا من لو بلان انويل دي زابرونتيساج تاع العام هذا. نتاع دوبل كونسون مثلا جونتي جونتي دوبل ال، شامبيون شامبيون دوبل ان. داكور هادو فارماسيان فارماسيان دوبل ان. دونك لا دوبل كونسون والاو. الكونسون الاخرانيه نعاودو نديروها ونزيدو لها الاو هذاك ما فيهاش. عندنا لو بلوريال دي نو. عندنا نروحو للدرس تاع البلوريال. الان والاون تولينا دي ولا نمشيو بالعكس. الدي اللي كي نعطيك انا دي تردها لي الان ولا الاون فماسكولين ولا فيمينا. لو لا الابوستروف تولي لي. ان كايي دي كايي جاجوت اس. لارموار لارموار او. لارموار هنايا الابوستروف تولي لي زارموار اس. E A U A U E U les noms qui se terminent par E A U A U E U الكلمات اللي يخلصوا بهادو الحروف في الأخير. جاجوت X جاجوت X نزيدو د X حالات خاصة صوف بنو و بلو. بنو بلو نزيدو د S ما نزيدوش د X. دونك نعاود les noms qui se terminent par EAU AU EU في السنجوليي في المفرد هادو جاجوت X صوف بنو و بلو. بنو الروضة نتاع لا فواتور و بلو سي لا كولور بلو. هنايا نزيدو لهم د الاس. عندنا لي نون الحالة الأخيرة لي نون كي سو تيرمين باغ AL AL هادو نردوهم AUX. هنايا انيمال
animaux. Donc un animal des animaux, un hôpital des hôpitaux. علاش حطيت هادو animal hôpital باسكو الكلمات هادو بزاف يتعاودوا انيمال في البروجي في المحور تاع لي زانيمو، و اوبيتال في لي ميتي كي نهضروا على لي بومبي ولا الميدسان ولا شي حاجه. اوبيتال تولي دي زوبيتو سوف ان الكلمات هادو فيستيفال، كارنافال، بال، ريغال وشاكال هادو نزيدوا لهم الاس مع الاخر. ها فيستيفال اس، كارنافال اس، بال اس، ريغال اس وشاكال اس. نروحوا للدرس الاخير لي زوموفون غراماتيكو. شرحتو هذا في حاله فيديو، دوحوا في لي فيديو تبحثوا تلقاو لا فيديو ديالي لي زوموفون غراماتيكو. هنايا يعطونا في بلاصه لورتوغراف يعطينا كومبليت بار او اس تي او تي سون ا. دونك هذه سي لو فيرب اتر، هذه حرف الواو العطف او تي. كي تلقاو لو فيرب حطوا او تي، كي ما تلقاوش الفيرب حطوا او اس تي. هنا سون هنايا لو فيرب اتر، هنايا سي البوسيسيف مع إل. الا لقيتو الفيرب حطوا البوسيسيف، الا ما لقيتوش الفيرب حطوا الفيرب. كيف افوار الفيرب هنايا ا اكسون لا بريبوزيسيون. كي تلقاو الفيرب حطوا لا بريبوزيسيون، كي ما تلقاوش حطوا لو فيرب. نروحوا لا غرامير. لا غرامير تبعوا معايا دروس نتاع لا غرامير. لي كومبوزون دو لا فراز سامبل نبداو بغوب نومينا سوجي كو فيربال. هذه الارجح يعني يجيو حاجه سهله، ماشي يمشيو بزاف في الدروس. عندنا elle parle de ses aventures، نبدا elle غوب نومينا سوجي parle de ses aventures غو فيربال، ومن بعد نطلعوا في الغو فيربال. هذا سي لو فيرب وهذا سي لو سي او اي باسكو يبدا بلا بريبوزيسيون دو. لا سي او اي يفصل الفعل على السي او اي. عندنا دو ولا ا اكسون، والسي او دي المفعول به ما يفصل والو، لاصق في الفيرب. ما طونت بريبار اون تارت او فريز، ما طونت غروب نومينا سوجي بريبار اون فريز كو فيربال. بريبار سي لو فيرب، اون تارت او فريز سي او دي مفعول به. عندك لا فراز نيجاتيف نو با، نو بلو، نو ريان، نو جامي انكادر لو فيرب. هذه واحد منهم ينكادري لو فيرب. دونك امين ريفيز سي لوسون، امين نو ريفيز با سي لوسون. il mange مثلا une pomme، il ne mange pas une pomme. نهزو لو فيرب. كي يلقى الطفل الفيرب ما تخافش عليه دوك او يحصرها بنو با. عندك الدرس الثالث لانفينيتيف في دو فيرب ابري اون بريبوزيسيون او ان فيرب كونجوغي. هنايا يقدر يقول لكم شارشي دون لو تكست ان فيرب ان انفينيتيف وقولي السبب. فهمتنا؟ دونك هنايا سوا تصيبو السبب واش كاينه سوا الفيرب قبلو مصرف هو الثاني ما مصرفش، ولا قبلو تحال لا بريبوزيسيون. دونك هنايا الفيرب مصرف il faut laver les mains avant chaque repas après un verbe conjugué. هاوليك لو فيرب كونجوغي لو فيرب فالوار. عندنا هذا لو فيرب مصرف دي موراه يكون الانفينيتيف. هاوليك لافي هنا après une préposition à 2%. عندنا le pompier intervient pour sauver. هاوليك sauver l'infinitif premier groupe. علاش؟ باسكو قبلو pour. تقدروا تلقاو دو اكسون ولا تصون. نروحوا للجي بي. ديش لو جي بي؟ لو جي بي سي لو جروب بريبوزيسيونيل. جي بي تساوي واش كاين في الجي بي؟ عندنا كاين سي سي ام. شوفوا معايا نكتب لكم سي سي تي، سي سي ال والكومبليمون دو بوت. هادو كاملين سي دي كومبليمون سيركونستانسيال، سي دي يدخلوا في الجي بي. الجي بي كبير وهذا يدخلوا فيه كاملين في المجموعه ديالو. هنايا لو كومبليمون دو مانيير. نبداو بكومبليمون دو مانيير سي سي ام. نطرحوا السؤال كومون كيف، الحل المنصوب بالعربيه. La tortue marche lentement. La tortue marche comment؟ lentement. lentement CCM. CCM هذا لو كومبليمون دو مانيير يقدر يكون تحلات فيرب دو مانيير كيما هذا يخلص بمون، يقدر يبدا بافيك. J'ai appris cette nouvelle avec tristesse. Avec tristesse CCM. J'ai appris cette nouvelle comment؟ avec tristesse. Donc CCM soit تصيبوه تحلات فيرب دو مانيير يخلص بمون، soit يبدا بافيك. داكور. Le complément de temps CCT ظرف زمن quand. نطرح سؤال quand. Aujourd'hui c'est l'anniversaire de Rima. Quand? Aujourd'hui. Un complément
de temps. Le complément de lieu CCL نطرحو السؤال أين ظرف مكان. le Fennek vit dans le désert. le Fennek vit أين ou dans le désert. CCL كيما راكم تشوفوا. نروحو le complément de but. le complément de but هنايا il commence par la préposition pour. je serai médecin pour soigner les malades. je serai médecin pourquoi, pour quelle raison? Pour soigner les malades. Pour soigner les malades, c'est un complément de but. Adverbe de manière. Adverbe de manière دي كيخلصوا بمو هادوك الكلمات يخلصوا بمو كيش نحصلوا عليهم. نهزوا l'adjectif في الفيمينا ونزيدوا لها مو. long lentement. rapide rapidement. douce doucement. ainsi de suite. بدهم جاجوتمون غير في الحالات اللي يخلصوا لي زادجيكتيف اللي يخلصوا ب ان تي ولا ب ان تي. هنايا نزيدو امون دوبل ام وهنايا نزيدو امون دوبل ام. داكور هذا ما كان لي زادجيكتيف بوسيسيف ما مامون مي تا طونتي سا سونسي. كي تهضر على جو تقول مامون مي tu t'as tenté il ça censé. هي تاع الملكيه لي زادجيكتيف نتاع صفات تاع الملكيه. ماتروس المكلمه ديالي ديالو ديالها ديالهم هذه هي. لي زادجيكتيف ديمونستراتيف اسماء الاشاره سو سيت سي. سو ماسكولا سيت فيمينا و سي بلوريال. هنايا حاله خاصه كي هنايا الماسكولا غير يبدا ب اون فويال ولا نحطو سيت سي او تي اون فويال لا بالاش. درس هذا الثاني راني شرحته نورمالمون. لو فيرب ديتاي لادجيكتيف اتريبي. لادجيكتيف اتريبي هنا يقدر يكون كم غير جي تاكس ان ادجيكتيف اتريبي يجبدلو من النص الصفه اتريبي ولا يعطيك الجمله ويقول لك سطر لي ولا دور لي على لا فيرب على لادجيكتيف اتريبي. l'adjectif attribut vient après le verbe d'état. les verbes d'état دابا هما عندك être paraître sembler devenir avoir l'air rester demeurer. هادو لي فيرب مصرفين سواء في البريزون في الفيتور في الانفينيتيف في الامبارفي. المهم هما بالذات دونك الصفه اللي يجي موراهم سي adjectif attribut. ils deviennent agressif attribut agressif c'est attribut. وهنايا elle est gentille adjectif attribut parce que جات مورا le verbe être. شوف le verbe être هنايا مصرف est مصرف est. نتمنى نكون فيدتكم بهذو الدروس المبرمجه لهاد السنه. اللي ما فهمش شي حاجه ولا عنده تدخل المره الاخيره يراسلني في الصفحه. هذا لو دوكيمون تصيبوه في الصفحه ديالي لا كلاس دو لونسينيون حنان كاينه باليماج وكاينه بالبي دي اف ديسپونيبل بي دي اف. راسلوني راني في الخدمه ديالكم خاصه اليومين هادو الاخيرين. نتمنى التوفيق والنجاح للتلاميذ. نتمنى نكون فيدتكم بطول هذه السنه. كانت لي تجربه عجبتني بزاف. نتمنى نكمل ونروحوا لبعيد بهذا الشيء. إلا عنده شي حاجه يتصل بيا اذا احتاجتوا لي برودكسيون ايكريت تاني راسلوني نبعث لكم كلش. نتمنى التوفيق والنجاح للجميع التلاميذ ونشكر بزاف الاولياء التلاميذ اللي راهم يراسلوا فيا ويكتبوا لي تعليقات ايجابيه ويشجعوا فيا باش نكمل في هذا المشوار. تهلاو في روحكم. سلام.